شاهدوا الآن تصريحات جريئة ومؤثرة من الممثلة ريم الرياحي حول علاقتها المتشنجة بزميلها الراحل فتحي. بتأثر واضح، اعترفت برفضها المشاركة في عمل فني بسبب وجوده فيه. كلماتها تكشف تفاصيل غير متوقعة عن الكواليس التي جمعتها بهذا النجم الكبير. قبل بث الفيديو أصدقائي، لا تنسوا الاشتراك في القناة ليوصلكم كل جديد. كنت صحاب انا وفتحي في الخدمة اللي خدمتهم معاه، تعبني فتحي، كنت نعمل مجهود كبير ياسر باش نخلط ال niveau نتاع فتحي. انا نهار العيد نهز تليفون ونكلم فتحي نقول له عيدك مبروك، juste باش هو يبهت كيفاش انا هزيت التليفون وكلمته. يا اخي كنتوا اعداء. فما مرة رفضت اني نخدم في عمل على خاطر فيه فتحي. تلوم على الناس اللي خرجوا اخبار على الاخر هو يخبي علاش مرض، علاش توفى، وانا نجي نبربش علاش توفى. نجمش بعد ساعتين من الدفينه نمشي نقد شعري ونماكش، ماهيش نية باش نورط، لا نوري في روحي. هذا عرس السينما في تونس. فما شكون لامك؟ حزنت، اقعد في دار. أصدقائي، ما رأيكم في تصريحات الممثلة ريم الرياحي؟